جيتها هدية وتجيب هدية too much. ها عمري فرح حبيبي، thank you so much. تعبتها وانتي اصلا ذوق وعسل، نورتيني ونورتي البيت حبيبي. حيل مستحيل، حيل تستحي فرح. تعالي آلاء ساعديني. يا الله. اصورك انا؟ حتى وانا ببيتي بالعكس عادي. متأكدة اصورك؟ بالعكس رحمة. Yeah. I'm so excited. Really, oh my God, that really, really nice. And when someone just come and give you unaccepted Oh my gift. God. نورتيني. Nice to see you. واخيرا من متى؟ نورتي. الدوحة حياتي منورة فيك. وايد وايد استانست. وأنا وايد همينة. استانست ان انا ما احس اني تعرفت عليك اليوم، احس ان احنا نعرف بعض. اكيد انا اعرفك، غنيت لك اغنيتين، زفت عرسك انا. في شيء سم بعد. ان شاء الله حبيبي. تخبل فرح. والله. عسل وتجنن ومتواضعة و cute، وترى بدون فلتر يعني، والفلتر نفس الوجه. I'm very cute، لا تقولي كذي، انت بعد تجننين والله. اكو احد عاقل هناك، عاقل كلش. النظرات ابي انا يعني شنو اسوي بحياتي؟ تعالي خلينا نشوف تعطيني الايلاينر. النظرات مع يعني عقيل. اوه. خلاص بس لازم exclusive والايلاينر. ما ابي اتكلم. لا الايلاينر يحكي. النظرة تحكي. طبعا غير هاي الهدية الراقية اكو هذا الشيء. الاء دقيقة، وهذا يجي ويا scarf صح؟ هذا scarf اقدر استعمله على الجنطة؟ لا، هذا انا اخترته حق رحمه. هذا شريته يعني بعد. هذا اي هو هذا مسوينه حق يعني على قلب وشي علشان الكوكب. بس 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 بس. كوكب ونجوم. بس لا لا لا، بقول رحمه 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 رحمه، اليكس وعقيل، رحمه وفرح عطوني اياه عشان اقوم احط فيه امل على سكان سيارتي، على رقبتي احطه. احط لك اي شيء ثاني ان شاء الله. اشوف ماكو فايده، حرف من اليكس عقيل طاعي. صح. ماكو فايده. انا ومحمد خالد طه.